أما الحب ده لذيذ بشكل يلا. احنا ما كناش عايشين يا جدع. ليه ندوه؟ يا جدع انت اطلع من نافوخي بلدك. يا جدعان يا خرابي كان هيموت في ايدي فتيس. مسكته الفار. يا نافوخي هما ضربوني بايه؟ مش قلت لك بلاش. اصل عمي راجل محافظ قوي ومنبه ان مفيش رجاله تدخل الفيلا. عمك؟ ده لو عمها عارف الحكايه ديت هيقلب الدنيا. هو هتبقى فضيحه في العيله. سنة. احنا لازم نسلمه للبوليس. انا هروح اطلب النبض. ملوش لزوم، البوليس مش هيقدر يعمل حاجه. ليه؟ جعيص يعني؟ احنا دلوقتي فيه سياده القانون، والله ما يكون مين ده يبقى صاحب الفيلا دي. ان شاء الله اكون صاحب الهرم الاكبر، وبالتالي الانسان عضو في التعدي الاشتراكي يبقى بتقول مين؟ بقول يبقى صاحب الفيلا دي. ربنا يوفقه. اصلا انت مش فاهم اصل ده. هنخرج من هنا نروح فين يا بيسا؟ لسه هندور تاني بعد ما استقرينا خلاص وابتدينا نذاكر. الله، اظن واضح كان بيأجلنا الفيلا دي ليه؟ مش ممكن نقعد فيها بعد كده يا حبيبتي. ما يقدرش يطردنا، احنا ماضيين معاه عقود نخرم بيها عينه. نرفع عليه قضيه ونشحططه في المحاكم. جماعه المساله مش مساله حق قانوني، المساله مساله كرامه. الله، ازاي تقبلوا تعيشوا في بيت واحد مع راجل غريب؟ على مالك على مهلك على مهلك على مهلك. خليك جامد امار. ايوه بيه. ارجوكوا تسمعوني قبل ما تتخذوا اي قرار. اولا انا اللي قلت العلوان، ما يقولكمش ان انا ساكن جنبيكم علشان ما ترفضوش الاوض الجميله اللي جهزناكم. ثانيا، سبب دخولي عندكم امبارح بالليل اني كنت نسيت حاجات واوراق مهمه لما جيت نقلت. ثالثا، لازم تعتبروا الفيلا دي بتاعتكم انتوا مش بتاعتي انا. بس ارجوكوا اسمحوا لي اقعد في اوضتي كام يوم لغايه ما اخف. ولغايه ما الاقي سكن تاني علشان تخلصوا من وشي خالص. بعد الشر عليك. العبوري حلوان سندني حلوان. يا حرام، شو هالزلم الآدم، منتهى الأخلاق. يا سلام، ضحك عليكم كلب عقلكم حلاوه؟ بالعكس، ده هيسيب لنا الدنيا وماشي. لا، هو ما يمشيش لان ده ملكه،
احنا اللي لازم نمشي، وده قراري الاخير للعلم. منصوع. انا عندي اقتراح. مرفوض. نسيب الفلة. ايوه كده. بس اما نلاقي حتة تسكن في مكان تاني. يعني هنفضل هنا مؤقتا. ايوه فكرة هايلة. عشان خاطر ايه بقى يا بسبوسة والنبي؟ بس ايه، خدوا بالكم لان الوضع دلوقتي متغير. ده الفيلا فيها رجالة. رجالة؟ هما فين دول الرجال؟ احنا مش احنا. احنا هم. يا رجالة في الفيلا تبقى فضيحة. بسيطة ولو، على شو خايفين؟ كل وحدة منكم تقفل باب اوضتها عليا من جوا. انت فاهم حكاية ولو جوا؟ بتقول كل باب يسكر على الحنة انا من جوا. يا دلي انا شايف ان الحكاية ابتدت تتعقد يا سعد بيه. بالعكس يا عبيد، ابتدت تحلو. يا بيه يا ابن ايه؟ ولا تكبرني ان شاء الله. يسلم لعيونك حبيبي انت، حياتي تسلم. مش كده عيني هو انت يبعت لك حمى تسلقك سلق ان شاء الله. وحمى اف لا حمى ولا عجمي، انا بنشرب سجاير. بتمم عليكم، استغفر الله العظيم. ريحتك حلوه، الله يخرب بيت امك. الورد جميل لكن الصفح اجمل. صباح الفل حمدي.